وادي لافي الغيداني. لافي الغيداني يقول: يلا عسى نون من الغرب من شاه، ده من مواخيره وبيض عنوقه، اليابا الاجبر قلحيا في محياه، ربه على شبه الجزيرة يسوقه، مولاي سبحانه يسوقه ومولاه، مولاي سبحانه يسوقه ومولاه، يرخي ربابينه وينثر حقوقه، يقبل مثل ضيف قدومه، تحراه ناس على لحظة وصول الشفوق، الليل كله والرعد له مناداه، مثل السيوف اللي تثنى بروقه، ما كن غير أدناه، يستلحق أقصاه أخطاه من سرعة هبوبة سبوقه، واليا وصل نجد ومفالي رعاياه، ديارنا اللي من قبلنا معشوقه، يعكس هبوب الريح الأول ومجراه، رب ما حد في قدرة الشان، ما حد في عظمة الشام فوقه، تستقبل الشرقية عقب ممشاه، عن سرعة الممشى هواها يعوقه، يركد بمر من تسجد الناس لرضاه، من الأخير للصباح وشروقه، تقلي تفقد قاصي القاع ودناه، يروي عطش كبده عقب طال شوقه، مثل الموصل اللي تفقد وصاياه، حرصا على تنفيذها من عموقه، المرتفع تنزل تعاوى شغاياه، والمنخفض ما جاب وجهه يحوقه، وبله اللي جا من حدر وانزلج ما بالارض يبطي ما تخايط فتوقه، ما بالشعيب يضربه ويتعداه، إلا يسيل مزبداتنا شدوق، التحي ودادين أول الخير وتلاه، دارا شجرها يابساتنا عروقه، يفرح بوقعها راعية الذود والشاهل، واللي المكشات الخلا فيه التوقة، 50 يوم الوسم قد زان مفلاه، من نبته صدور الفياض مخنوقها، من نبته صدور الفياض مخنوقه، نباتها يوم الهبايب تمثناها، أزكى نشوق من المباخر نشوق فيها، يروق بال راعى المعناه ويرتاح راعى النوق، لا شافه نوقه يزود حال اللي من الحال مطقاه، ومن شقها الطرق يخلي غبوقه، ولا العزب كلن يرحب بمن جاه الكيف والم والشبب بمعلوقها، وصفرا على السمر المجمر مسواه، لا هي بلانيه ولا بمحروقه. الشاعر لافي الغيداني. وجراه الشاعر الكبير عبد الله بن نايف بن عون. عبد الله بن نايف بن عون يقول: بأول دخول الوسم جاتنا مفاجأة من شاعر تشفى المسلل طروقه، فرع قوام تستحق المجاراه، يركع لها اللي مطلقات نسبوقه، طير لها واللي له مع الجو لهلاها، يسجد بجنحانه الكل معشوقه، فرع قوام تستحق المجاراه، من شاعر ما فكرته بمعيوقها، عقب رحال شعار حرب المسماها، اللي لهم في بصمة الشعر لوقه، بن زويبن والحويفي، ابن زويبن والحويفي وشرواها، الموهبة فيهم تقول مخلوقه، ولا في بعدهم مرتكي بالمحماه، بالموقف اللي ما تخونها عموقه، اللي طرح واسمه على خد وضحاه، رع المزاج يشاهد اللي يشوقك، كنا خراف اللي من العين مسقاه، من طلع برحي تمايل عذوقه، اما كذاها الشعر ولا بلياه، يرتاح منها اللي ظروفه تعوقه، وتحفظ لها الحشمة والكبار والجاه، مثل وتحفظ لها الحشمة والكبار والجاه، من الحشيمة اللي تكمل حقوقه، وعقب استغاث الله يحقق لها امناها، بنون يباشر مملكتنا صدوقه، عطية اللي ما تحسب عطاياه، عطية اللي ما تحسب عطاياه، تحيي هشيم زاد الارضه عروقه، نون عروض مالك الملك يقداه، يقبل من المنشأ تكاشف بروقه، جعله اللي قامت تكاشف رفاياه، ما يعترض ممشاه، ما يعترض ممشاه، ريح تعوقه، يضفي شمالية اللي يقصى مروراه، اللي شروره والوديعه يسوقه، يسقي الشعيب اللي عطاش الركاياه، اللي يتحول بالشغايا خنوقه، ودرشه اللي تشرح البال طرياه، اللي دبشنا هم من في شدوقه، وادن عن الطام عن صونه، وندراه دونه ودونه نصده اليدينا السروقه، وادن بجيلانه قصورا مبناه، ونزلت الجالين برقه وروقه. الشاعر عبد الله بن نايف بن عون. بالنسبة لمجاراتي للشاعر الكبير لافي الغيداني والشاعر الكبير عبد الله بن نايف بن عون أقول جزل القصيد شوقنا لا سمعناه، مثل الذهب يا حي فاله سوقه، رديت في هعذب الشعر واحلاه، للمستمع تجلك درها وتشوقه، بين الكبار اللي لهم وجه نوجاس سبوقهم في كل محفل سبوقه، لا في من أركان الشعر عالي ابناه، باسمه جزيلات القصيدة معذوقه، اسم فرق عن كل جيله من أصباه، جزل القصايد تنبعث من خفوقه، يصوغها صوغ الذهب بل داراه، مثل الدرر من نظم فكره وذوقه، وبالمرجله والطيب صعب المجاراه، النعم كاسبها من أبسط حقوقه، وشاعر عتيبة حي ذكره وطرياه، يصرف ذهب ما كل شيء يعوقه، يصرف ذهب ما كل شيء يعوقه، اسم على القمة مبرك مطاياه، الشعر عنده ما يضيع حقوقه، عبد الله بن عون والمدح يزهاب، المختصر بالشعر صعب لحوقه، الطيب طيبه والوفاء من مزاياه، رمز المواقف والمدايح تلوقه، واللي تمنوا كل مسلم تمناه، يا الله من فضلك علينا تسوقه، نون من المنشأ، نون من المنشأ هبوب التقفاه، وليرزم الراعد تزايد فتوقه، على الجزيرة كلها ينهم رماح، حقاق وقع طيباتنا وفوقه، من المدينة لين واد الموداع، على مرخ والعيص يرخي شنوقه، ويركز على الحرة وعمقي تمثناه، ديارنا اللي بالخفوق معشوقه، ويربع الساحل وتنعم رعاياه، وذوادنا تقطف حلاوي عذوقه. سلامتكم.